يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون اليالنجي، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة سهلة ورح تحبوها. بالنسبة لليالنجي في أكثر من وصفة، اليوم رح تكون وصفتي الأولى معكم، تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالوا شوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للحشوة. بالنسبة للحشوة هون رح نحتاج زيت الزيتون، أكيد ممكن تستخدموا نص الكمية زيت زيتون ونص الكمية زيت نباتي. رح نحتاج كمان البصل، تقريبا هون أنا استخدمت حبتين بصل حجم وسط، قطعته مكعبات ناعمة. بنقلب البصل مع الزيت. بهاي المرحلة احنا بدنا البصل بس يتذبل، أبدا ما بدنا إياه ياخد لون. أول ما أشوف عندي البصل الذبل راح أنزل البندورة. تقريبا هون أنا استخدمت 3 حبات كبار من البندورة، قطعته مكعبات ناعمة. بنقلب البصل مع البندورة، بتركهم تقريبا مدة دقيقتين. بعدين هون راح أنزل الفلفل. بالنسبة للفلفل هون أنا استخدمت الفلفل الرومي تقريبا حبة كبيرة، بقلبهم. راح نحتاج كمان هون معلقتين كبار من دبس الفليفلة، في حال مش متوفر ممكن تستبدلوه بالفلفل الرومي الأحمر. راح نحتاج كمان معلقتين كبار من معجون الطماطم. بقلبهم منيح مع بعض، بتركهم يتسبكوا تقريبا مدة دقيقة. بعدين هون رح أنزل عصير الليمون، تقريبا كاسة شاي من عصير الليمون. ورح أحط كمان دبس الرمان، تقريبا كاسة شاي من دبس الرمان. دبس الرمان رح أعتمد عليه أكثر شي بالحشوة، يعني وقت لما أجي أطبخ اليالنجي رح أحط تقريبا معلقة صغيرة منه. بقلبهم مع بعض. بعدين هون رح أنزل البهارات، أكيد رح نحتاج الملح تقريبا معلقة ونص، رح نحتاج البابريكا معلقة كبيرة، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الكزبرة المطحونة، معلقة صغيرة من السكر. بقلبهم مع بعض. هيك تقريبا الخضار اللي أنا محتاجيتها صارت جاهزة. هلا هون رح أنزل الرز. بالنسبة للرز هون أنا استخدمت رز سن وايت، مدة النقع كانت عندي تقريبا ساعة كاملة حتى نتخلص من كل النشا، وحتى كمان الحبة عنا تطول. صفيته كثير منيح من المي، نزلته على الخلطة، بقلبه، بتركه تقريبا مدة 5 دقائق حتى يشرب شوي من الخلطة. بعديها هون رح أنزل الورقيات. رح نحتاج نعناع يابس أو ناشف، رح نحتاج كمان نعناع أخضر، تقريبا حطيت كاس أو أقل من كاس. رح نحتاج هون البقدونس، تقريبا هون أنا حطيت ضمة كاملة. الورقيات على طول بتذوب، فحطوا كمية منيحة منها. بقلبهم، بتركهم شوي حتى تنشف عندي كل المي، وبهيك عندي الرز صار جاهز. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر لسلق الورق. بالنسبة للورق هون، الورق اللي أنا استخدمته هو الورق اللي بيكون طريقة تفريزه بالمي والملح. رح أسلقه هون حتى أطلع منه بس الملح. الكمية اللي أنا استخدمته هون تقريبا كيلو من الورق. كيلو من الورق احتاج معي كيلو من الرز. بالنسبة لمية السلق، لأنه الورق عندي مالح، تقريبا غيرتها مرتين حتى ما يضل معي الورق مالح. هيك عندي الورق جاهز، بتركه على جنب شوي حتى يتصفى من المي. بعديها رح أبلش ألف فيه. طريقة اللف كثير بسيطة طبعا، كل واحد بلف حسب الطريقة اللي متعود عليها. الأهم شيء إنها تكون الحشوة عنا كمية منيحة، يعني يكونوا كريمين بالحشوة. وشغلة مهمة، الطبقة الخشنة بتكون لفوق والطبقة الناعمة بتكون معنا لتحت. هلا هون رح أبلش ألف فيهم. زي ما حكيت لكم، كل عائلة إلها طريقتها الخاصة باللف، بس المهم إنه تكون الحشوة عنا كمية وفيرة. رح أحكي شغلة مهمة بالنسبة للحشوة. طبعا الحشوة لازم تكون معنا باردة لما نيجي نشتغل فيها، أبدا ما تشتغلوا فيها وهي سخنة. هيك عندي صاروا جاهزين. هلا هون رح أرتبهم بالصينية، وبعديها رح أرتبهم بالطنجرة.
بالنسبة لحشوة اليالنجي، أكيد ممكن تستخدموها على البارد، يعني ممكن تحطوا كل المكونات على البارد بدون ما تطبخوها على الغاز. بس الفكرة أنكم لما تيجوا تطبخوها على الغاز بتتحكموا بمقدار السوائل الموجودة، والرز عندكم بيكون مستوي تماما لما تيجوا تطبخوها. فأنا جربت أكثر من طريقة، بس هاي الطريقة كانت أنجح طريقة ونتيجتها كانت كثير رائعة، يعني لما قدمتها للضيوف كثير حبوها. هلا هون طريقة الترتيب: الطبقة الأولى راح أحط كمية من ورق العنب، بعدها راح أحط البطاطا. أكيد ممكن تحطوا شرحات بندورة، ممكن تحطوا كمان قطعة من الجزر زي ما بدكم. بنرتب الورق. راح أحكي بالنسبة للحجم، أكيد ممكن تعملوها بحجم أكبر، بس أنا هذا الحجم اللي بحبه، إنها تكون يعني حجم وسط، ما تكون كبيرة كثير وما تكون كمان صغيرة. آخر إشي هون راح أسكر الطنجرة بطبقة من ورق العنب حتى ما يتغير معاي لون الورق. الخطوة الأخيرة هون راح نحضر للمي. طبعا المي راح نطبخ فيها، راح نحتاج كمية من الزيت النباتي، وراح نحتاج كمان كمية من زيت الزيتون، راح نحتاج تقريبا معلقة صغيرة من دبس الرمان، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من السكر. بحركهم كثير منيح مع بعض، وبعدين هون راح أنزل المي السخنة. راح أحكي شغلة كثير مهمة بالنسبة لدبس الرمان. دبس الرمان زي ما حكيت لكم ممكن تحطوا لحد مقدار نص كاس من دبس الرمان، بس أنا ما بدي عندي لون الورق يصير غامق، فعشان هيك الكمية الأكبر حطيتها مع الحشوة، واكتفيت إني أحط هون معلقة صغيرة. طبعا هون بننزل المي. مقدار المي عنا رح يكون تحت الطبقة الأولى من الورق. لازم الورق تكبسوه بثقل حتى انه يكون محافظ على شكله. طبعا هون عندي لما قربت تستوي حطيت مي وحطيت فيها تقريبا 3 ملاعق كبار من عصير الليمون. بتركه هون تقريبا مدة ربع ساعة أو نص ساعة حسب درجة حرارة الغاز عندكم، بعديها بطفيه. راح أحكي هون عن طريقة التقديم. أكيد ممكن تقدموه، طبعا هو بتقدم بارد، بس أنا هون قدمته شوي دافي. برجع لكم أكيد طريقة التقديم، ممكن تعملوه قبل بنهار وتتركوه بالطنجرة ويتقدم عندكم بارد. مدة الطبخ كانت عندي تقريبا ساعة، أخذ مني الكيلو ساعة. في البداية بيكون على نار عالية تقريبا مدة 10 دقائق، بعديها بوطي الغاز لآخر إشي. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو لدعم الفيديو، الاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس، ويعطيكم الف عافية.